قناة فيفراس أنا غيك وامان بوينت وامان. أزول أزول يا سي منوان مرحبا يسوان إيوا كذي دي تبان ذاك ذي ثمورت ما فران تورت عندي غير يا مرفوح يا أتاذيا إن شاء الله أدياوي الخير أطاس إثمورتنا. ما كهتوايا من كنا نتخدم لا فيديو في يناير كيني ذواكيد ذواكيد الصح ذواكيد مكان ديني حتى ما يشدي ثمورت أمكن تاش أمكن نلا سن الصح ذي ثمورت إذا ونت تاوي ماشي ذاين النظر فوالا. أساقي لا فيديو فاساقي غاش كي تتكسم الخيق كنا ويغيدي غتحوسم وتكسم في الخطر نوان ان شاء الله. احلى سلام احلى تحية لاحلى احباء احبائي، نقول لكم توحشتكم بزاف بزاف، نقول لكم ان شاء الله يناير يجيب لنا غير الخير، الخيرات، الخير والخمير كما يقولوا. اليوم وجدت لكم فيديو رائع من الطبيعة. انا هو هذا هو الاحتفال تاعي كي رحت للواد. ان شاء الله يا ربي الفيديو يعجبكم، ان شاء الله تنحيو على خاطركم، ان شاء الله surtout اللي ساكنين في المدن وفي الغربة. اتوايا ما كما صاغ نهاري وكما صاغ اكا يفغاكنا النظام. روح غدا مزيكا الخيا ندي غدا كذي اللي غادي يثوانس نروح نبريباري نرد ذي مخنا الحاجة فينالمون فاغذ الحاجة النظام. ام يلاس ما تروح غا الخيا غاد تسرح غير تيوزاضي وكن هذيك الست نا غاد تشتوك الحشيش وكل يوم وكن عاد تفكت ملايين بيو. ذاك وكي خدمة توجور ما تعوض غا الخيا بعد سيسينا يلي ثقال ساكي توجد تيميزار بوغ كلش ناس تيتسبغا في صغارنا خاطر الفنين الصدق صغارا ماشي كيف كيف ما تيتسبوضا في الغاز. سوجدات كلش وكمية لا فيديو توايم امك خدمة غير كل يوم. هنايا حبيباتي كي وصلت للحوش واش درت؟ نع اللخية لازم نتعلم هذه الكلمة اللخية. واش درت؟ سرحت الدجاج باش هكذا ياكل الاعشاب وياكل مليح باش يمد لنا بيض صحي. كما العادة كما والفتوني كامل. ومن بعد بنتي قالت لي لازم تطيبي لي وصفه ولا الاكلة التقليدية قطع ورمي، وانا خيرت نوجدها هنايا في هذا الكوزينة الرائعة اللي جات بنينه بنينه عليها. donc وصلنا هي شعلت النار وانا بديت نوجد في المرقه اللي توالم هذا الطبق التقليدي يلي شايد ثيمس نكيني غاشو خدمة سوجد غاز la sauce ني غاسويس از تصباغ ثيميزر دي تزواره غاري غير la sauce ني سمح فيا اخاطر ايغا parce que programmé غدا ونتي تفيلمي étape par étape تيتخمض la vidéo شحال mais comme تايوستي وتساويت تبدي ياك le programme. donc خمرت rapidement ثاقي باش وكنا نسلكا وما دنو غاية اني غير كنا نروح اتيدنا في توجد. اسقيني غاري غاس la carotte غاري غاس البطاطا غاري غاس يفصي تيشرت طوماطيش قيانا الكل ما هو وناس تارم شطح ال poulet عيني وني هوان. وبعد سينا ري غاسوك يا قاقا راس الحانوت شط الكمون شط فيا بركان المايح جرتك ثقيه. وبعد سينا مرقه تسوامان اني غاس تخسيتني تزكوا درت لها الجزر البطاطا اسمو البصل البطاطا الجزر والقرعه الكابويه هذيك الحمراء خليتهم يتقلاو كامل. زدت لهم طماطم مصبره التوابل درت فلفل كحل اسمو كمون شوية راس الحانوت وقليتهم يتقلاو مليح. وانتم ديروا واش تحبوا، لا حبيتو تزيدوا لها شوية دجاج اللي عندكم مليح باش يطلق البنه. وبعد سينا كما صغت تالك غير كثيني غير كثيكي غاش كي ثور النساء اش كي تخمر سوزيمي ارقاق يفوض ميم البنه يسال البنه نا غير ميك صغارن وصغيرة. سمحتي اذا كانت حفظ لا فيديو خاطر تبغض في وسطي ويا قنروح قرصة تصطفى اللاقي وهذا نتاع ارساسيف. حبيباتي هنايا جا وصلت لوستي مع عجوزتي donc خليت كلش خليت كلش نحيت هذيك المرقه مع على النار كانت طيبة مزية طابت. وزدت قرصت كامل هذاك العجين كيما المسمن كيما عجين تاع المسمن سوا سوا خليته في جه. ومن بعد حنايا شدينا طريق للواد. ثويا des fois تعرض الحاجة ديال مخي كتفاغ أكن النظام صافي تبروغرامي غالا ياك روحها ساسي فالساقية خاطر انت كان يكسو كفور جورا خاطر سمانة كامل سي يناير ميدي يظل للجمعة يكس شوية وكفور صافي نوايا كان يخمد شوية الحي نفغد سكوخام مي هكا كنقارن تيرقا مخالفة صافي نطراسي دار ساسيف كيني فرحة ونسكدي فغارة خاطر تحمية إموكان يشبان ويا حبيباتي. كي وصلنا كل ما نلقاو اسمو الكراث ثرنست نوحيوها كل ما اعشاب الصحية بروفيتينا l'occasion نحينا من كل حاجة شوية. هذه لوستي شاده طريق وهي تحوس على اسمو الكراث خاطر هنايا كاين غير الكراث نا الثرنست. اما كتوايم كل يوم يروح ذي الجهة يواكني نقلب خاطر من مية يقولوا مكان صافي ويا شي شاد ناوي صافي كل يوم تطفل الجهة يواكني غادي نقلب الثرنست خاطر ما كيوثو كفور كفتو كلي يارنا اشكيت صافي ذاكي ها كل يوم امكن تطف نتقلب فلاس خاطر ثاقي sauvage ونديني سامي حدوه يانا ريحه ينس اشكيت قصيحت صافي ما تسبرك ني تيزميتنا حتى مقفول تتفغد بنيني. هذو الاعشاب اللي نحيوهم كامل من الطبيعة صحيين، المهم نعرفوا واش نحيو خاطر كي نحيو هذوك الاعشاب نطيبوهم في الدار ولا نوجدوهم، كاين اللي نوجدوهم tisane، كاين اللي نوجدوهم كسكس ولا مسفوف يجيو بنان، ولا خبز حتى كسره نوجدوهم. donc نقول لكم كملوا معايا الطريق تشوفوا كي نوصلوا للواد. بيريميت لا لن وما نسنسلا تغير شافي فزية هاك الدورة لا خطأ حميضة يا خيا ام الدورة. انا غير نفطر. خصك الدونيس اثان نفض دار ساسيف ما ضوض غير كي حمية غتسقع ثاوي تاكي الزهر كان لا كيريزيتي زرا ما لا نديك وامان خاطر وفيها ذيك الساعة تنصف لين وامان دوماج كانوا وضع كي تروح دينا تطيف غارة ذاكي مين كشم ساسيف يعني وياش ديك غير غادا فغطاس بوامان ملاني باسي مي اسقاغي انا سكاسا كي كوث ميح وفور مي وياش ديك ساطا ساطا بوامان املاني باسي. ما كثوايا ماني يحون تقريب يحشاوش surtout surtout في فراس. هذا نتقلب هذا نكسب براس mais quand même والله هاد نوفا هكا اين هاد نسوجد كوخام نوفا صافي اش كيف ما دات ذاك كي اتاويض تبدا كان كيبوليا mais بصح زرا كان كي ترى الروح ترى الروح خاطر ديك الكالم تسلط كان الصوت بوامان اودي لي وكان يقاربني سافنا ونديني خاص تزيدي تالا روح حتى تكتم الخيق فغض شوية غاسق خامن روح تديكوفري ما إيموكان وتسين خاطر انت ونديني ما تفرض كاكي خاص دو غير داعية mais بصح ال moral ينك يفيدي تستعفض surtout تلحظ كوامان تلحظ تديكوفري دوك الحشاوشية لانا والله c'est un plaisir. نقولكم المشي في الواد والله العظيم حاجة رائعة. تحس هذيك الطاقة السلبية كامل راحت لك. بالك هذاك التحواس ولا ما على باليش كاين حاجة سحرية. نقول لكم والله العظيم نعشق كي نخرج للطبيعة voilà خاطرش surtout كي تنحي هذوك الاعشاب ومن بعد تمشي وتقصر وتضحك والله العظيم حاجة روعه. امي تزرع ما شحال ياكي ديال المخي والريحانه الريحانه الريحان صبغد اتقليفه وفي غد اذمي ميلا ما ذي ريحان pour l'instant دو في غارة غتقليفه غتقليفه وبعد سينا mais avancer غير زدات وفي كاون كان mais بصح هذيني غيفات الوقتيس يخطا يخدموك كذا وديني يخدمك سكوفوني يفسياك مما تعصق موشي ويساريك الفنا الريحان كم يطلع فيديو تواي من داك نيثو فيه ان شاء الله. شكيت انا معني بو مليح بزاف يروح اسلك ناس. mais quand même يصغر وفيغ ديك la partie وين كني بوين كان ça va خاص يبوا مليح mais مازال ديك لكون ريحان فرح غطس إيمي في ديك ويحو غاسا وديني اش كي سالكو اش كي مليح surtout معايا يبوا كان سوا سوا الكوينس اش كي سي زيك زيك ستاغ تسمينا وخمنا ومن بعد يقيم يدير مخو mais دروح على الخيار يقيا تقليفا ريحاني وكنا تيدافع heureusement في اختي داكيا باين هادشي. وساو وياك نقول لكم حاجة، هما ينحيو في الحشاوش وانا ن profiter نصور. نprofiter كل مكان يسهل هذا عنده ميزة خاصة عن الأماكن الأخرى، donc راني profiter au maximum باش نصور لكم فيديو جميل. صافي c'est pour ça راني درت لكم الفيديو شوية طويل، ان شاء الله عجبكم. هنايا كي كملنا خلاص شدينا طريق العودة، ذاك نطفى فريد توغاين mais ذا فريد النظام نسيغ تسعدا ثمغارتي وخطا ثمغارتي وتشفاي وكاع في البردان. صافي انت تزوالك وذي اللي كنتي وستي وتنطفر السيد فيه. ما كنتغير خصها. افهم كي نبغ دار الخيانة نستعفى c'est bon نكاو ماشي كان نستعفى نقيم كان دينا يفطرون في ثيرارا حرامي نفض ذاكي غير سخاميو نغ الخيا غندا يتسوجدا ثيميزارت. اثنا مشي دبا سمحتي سمحتي وخاطر نتو ساغا الوقت وكني اتي دسبوغ وتسوايم خاطر نبض تمديد ويحقا دا ثمغارتي بتكسيد شوية نلفت إدسبوغ الساقية الفطور سيني خاطركم الصحة وستغزي العمرين ان شاء الله. حبيباتي كطلعنا من الواد طيبت لهم هذيك الأكلة التقليدية قطع ورمي، فطرنا كلينا حتى شبعنا. ومن بعد عجوزتي نحت ليا اللفت، قلت لكم نحت ليا اللفت اللي وجدته للفطور تاع اليوم. نقولها شكرا ربي يطول في عمرك ان شاء الله. ومن بعد واش درنا ولينا للدار فشلنا والله العظيم غير فشلنا. اتاني هي la vidéo بوساكيا ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تكسم الخير، ان شاء الله تسد ديال الخطر نون هذا ونديني نرجعكم ديال امان دي ثلويث la vidéo نظن ان شاء الله ما يبغاو حنين. باي باي حبيبتي، هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله عجبكم ونحيت على خاطركم. ما تنسونيش بال j'aime والدعم. خليتكم في امان الله الى فيديو اخر.